أرجو الله أن يكون مجلسنا مجلس خير. أنا عبد ضعيف ببركة حضور سيد دحيان مالك دحلان القريشي. مالك قريشي. قريشي أصل. أي نعم. جاي من طرف سيدنا إسماعيل ما شاء الله. رأسا عنده ما شاء الله. عبد فقير أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الأكبر، الله أكبر الأكبر، الله أكبر الأكبر. Ey Rabbimiz Subhansın, Sultansın. Yef'al ma yeşâsın ya Rabbena. Onun Habibin hürmesi gelen dayıf-ı mükerrem İnşallah yekun sebep fetih لأهل الإسلام ببركتهم. قلبي ما شاء الله أفاضوا على نعم قلبي. أفاضوا على قلبك أشياء من هون لآخر الدنيا ما ينتهي. الله أكبر. من بحر النبوة. الله أكبر. هو دلو. نعم دلو عبدش تأخذ ما ينتهي. الله أكبر. ما كنت أهلا، هذا اعتقادي لنفسي، لكن هو أعلم ببركة سيدنا يعطيني الشرف لو وضع رجله على رأسي. استغفر الله. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. نحن أدركنا أصعب الزمان. كم أشياء يأتيني أن أتكلم، هم يحبوا هذا المسألة. ما نحن عايشين في أصعب الزمان للإسلام، لكن رب العزة يريد أن يجدد عهدنا معنا مع حبيبه عليه السلام، حتى يجددوا عهدهم مع رسول الله لا فلاح له. أول نقطة عالم الإسلام أن يعرفوا ويطبقوا. حق. يعلن نحن من أمة الحبيب، لسنا سوري، لبناني، عراقي، فلسطيني، مصري. لا، شرفنا أن نكون نسبتنا لحبيب الله صلى الله عليه وسلم. حتى يدركوا حالهم لا انفراج لهم.
جل وعلا يقول سبحانه وتعالى: ولا تبرجوا تبرج الجاهلية الأولى. المر هذا يشير الجاهلية الأولى بدي يعقبه جهالة أخرى. ولا تبرجوا معناه عميق، تبرج الجاهلية الأولى. سبحان الله، منع الله عز وجل على لسان حبيبه أنهم لا يجوز أن تبرجوا، أن يقولوا مصري، سعودي، عراقي، ليبي، رفضوا. الجاهلية الأولى كل إنسان كان يفتخر بنسبته على النسبة، تبرج أن يقول أنا من أمة الحبيب صلوات الله وسلامه عليه. يا رسول الله، اسمعوا وعوا فإذا وعيتم فانتفعوا. ما في من يسمع، ما بقي من يسمع كلامه وأمره. صار أمور شتى. سبحان الله. ثم يعقوبه معنى الجاهلية الأولى يشير على جاهلية الثانية، هذا وقعنا فيه. بده يرفع، بده يرتفع. نعم. جاهلية الثانية كذلك بقوة عظيمة من قوة النبوة صاحب الزمان مهدي عليه السلام، خليفة الله على وجه الأرض. لو دفش برجله دنيا يحركه من مقره برا. نعم. عظمته إله سبحانه وتعالى. لكن هذول كل أمر بوقته مرهون. يا رب. أعطاهم فرصة. الشر ما عبد هوى النفس، الناس اتبعوا هواهم. إذا رأيتم الناس متبع لهواهم وشح مطاع كل إنسان إعجاب كل ذي رأي برأيه. يعجبه رأيه، ألزم مع نفسه. سبحان الله. هذول الأشياء اللي يأتي قلبي كإلهام أو غيره يشير على وسعة الفساد في العالم. الله. لكن إلا لابد أن ينتهي الأمر كما
بشره رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما سئل أنه من يتولى الأمر بعدك يا رسول الله، يقول الخلفاء راشدين المرشدين، من بعدهم يا رسول الله أمراء أمر المؤمنين. ثم من يتولى أمر الأمة؟ يتولى الملوك اللي يضع رأس أمام قرآن عظيم الشان ويعظم سنة رسول الله وكتاب الله عز وجل. ملوك هؤلاء، ليس الملك اللي ما يملك نفسه. استغفر الله. فمن بعض الملوك تقوم الساعة يا رسول الله، من بعض الملوك جبابرة، أعطوا الجبابرة نحن فيه الآن. لا يوصف ما حصل بين الأمة من الظلم والظلمات، والله سبحانه وتعالى يقول وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. سكروا بدي أسأل أمراء ملوك وعلماءكم ما هو دستور الإسلام؟ كل دولة يطلع عندنا دستور. شو دستور؟ دستور الإسلام ما هو؟ شيخ محمد أفندي، أخو دستور الإسلام كل يوم الجمعة آخر الخطبة إن الله يأمر بالعدل إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. الله أكبر على من تكبر وتجبر. أين ملوكنا أن يجعلوا دستور الإسلام ويعلنوا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. حق. كل جمعة شو من شانش يقرأوا ولا يعملوا آية الكريمة نص عن دستور الإسلام. كل الملوك كان آخر خطبة أخو أحمد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. حق. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون. هذا الدستور عند أي دولة نسيوه؟ يا ما نسيوه، جعلوا نفوسهم في أعلى المراتب ويدعون أنهم مثل الفراعنة. نحن نعمل كما نحب، حاشاكم. خلي دول الإسلام كلهم يعلنوا دستور الإسلام إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.
أبو الدنيا منكر والفحشاء، وين حكومات؟ وين عندهم دستور الإسلام؟ كل جمعة يقرؤون آخر الخطبة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. أبو الدنيا فحشاء والمنكر. أين علماؤنا؟ أين أمراؤنا؟ إن الله يأمر بالعدل والإحسان، هذا دستور. أي علماء، أيها العلماء، أيها المدعين، أيها الأمراء والملوك، ما تفهمون عربي؟ هذا ما يكفيكم دستور. بدهم يعملوا دستور جديد. شو أنت يا حمار القوم؟ حاشاكم، أنت تعمل دستور مشان إيش؟ حمار يعمل دستور للحمار؟ أعوذ بالله. في دستور إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. الله الله. هذا كان في قلبي أن يحكم. كذلك يا سيد، عيب على المسلمين خصوصا بأرض الحجاز، ما بقي عمل عندهم إلا ترتيب موائد الإفطار. هذا ما صار. بهذا الوقت تلفزيونات تباهم عم ينشروا أنه وقت الإفطار. ياهو مش هذا الإسلام، مش هذا الإسلام. تفطر على خرمة تمر. من شنش بيشوفوا بالتلفزيونات ملايين الناس عم يفطر. ما شاء الله ما شاء الله، عفرون عليهم. هذا إسلام. وهناك مسلمون يذبحون غير المسلمين، وأنتم تكونوا نحن فتحنا ما شاء الله موائد للإفطار، وجمعنا ملايين الناس ما في عقل. بهذا الوقت لو طلب منهم 5 ورق 5 ريال لو يجمعوا هذا ويبعث فقراء المسلمين اللي وقعوا في الوقيعة شديدة كان 1000 مرة أحسن. لكن الناس وجهوهم إلى أشياء ظاهرية، بالحقيقة ستار يجعل أمامهم ستار ما يشوفوا. تعالوا كلوا، هذا إسلام، هذا إسلامكم. لو طلب منكم 5 ريال لأجل هذول مذبوحين مقتولون وخربانين مساكين كان أحسن 1000 مرة. أين المسلم؟ أين علماء؟ هذا كل ليلة موائد الإفطار. شو لازم موائد الإفطار؟ واحد خرمة كافي؟ أعطي شيء لهذول الناس اللي ما عندهم لا ماء ولا أي حاجة. عيب على الملوك عم يجمعوا
ملايين الناس بل لا عقل ولا شعور نعم. للمسلمين أنه في أهم أن يكون في الحرمين يصوموا ويفطروا، هذا مش مقبول، مردود. خلي يقول أي عالم من السعودي، من المصري، من سائر البلدان الإسلام، مش هنشتغل، مش هنشتغل. روحوا خذوا واحد موزر، روحوا إخوانكم مذبوحين، بين أنتم كيف تأكلون تشربون تفرحون أنكم زرتم بيت الله وزرتم حبيب الله؟ شو كان جوابه؟ أين علماؤنا؟ ما بقي. يا حيفا يا حيفا يا حيفا. هذا مش مردود عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، مردود. يا حيفا. نعم. يا حيفا. ما بقي من يشير على هذه النكت. من سننسج ملايين الناس بدون شعور، بدون فكر، بدون فهم إسلام، بدون قدر الإسلام، تعظيم الحق، تعظيم أمر الله، دستور الإسلام، هذا دستور الإسلام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. لما تعطوا في بيت مليونين إنسان، لو أعطى كل واحد 10 مليونين 20 مليون دولار بها ريال، يشبع الناس ويقويهم كذلك. أعداء يرميهم بالقنابل، هم ما عندهم إلا الحجرات مشان يرمى. يا حيفا أهل الإسلام، كيف تكون تعطي جواب أمام حضرة الله سبحانه، أمام رسوله عليه الصلاة والسلام؟ الله هم مذبوحين، أنتم فرحانين. من شانش بنايات أبو الدنيا بالبنايات. لا، كل شيء إذا كثر قل قدره، ما في مردود. مش كلامي هذا، لكن هل ألهموني. هذا مش مقبول ولا واحد منهم. اتركوا إفطار، روحوا حاربوا، انفقوا، أحسنوا. لو كان إحسان منكم ما كان هذول فساد والجنايات والمحاربة والقتال. الله رسول الله ما ينظر ولا واحد منهم، هل يأتي لزيارته ما ينظر ولا واحد منهم. مش كلامي هذا، مش كلامي هذا، كلام حق، كلام صحيح. إلا الله بده يحاسبهم حسابا شديدا. Ya Rabbi bu sevgililer sen muhafaza buyur. Bunlardan ümidimiz. Gönder bize sahip gönder. İbasena meliken nukatil fi sebilillah. Am yakra'ul Kur'an ma yefhamu şey. هذا أنا لست أعجمي، لكن هم عربي، لغاتهم أفصح.
ما يعرفون معنى. بنو إسرائيل ظهروا عند نبيهم، قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. كيف أنتم تأكلوا تفطروا ما عندكم حياة ولا ناموس، وإخوانكم مذبوحين، حتى الطفل صغير. وين قوتكم؟ مشان ايش تحفظوا أسلحتكم؟ كيف من الناس أرسلوا نعم. أمة الحبيب في ديار الشام. الله، سبحان الله، ديار الشام مملوء بالأنبياء عليهم السلام. عدم المؤخر مملوء ديار الشام بالأنبياء عليهم السلام، أنبياء مرسلون. عند أكابر الناس من رجال الله يقولون لي يا شيخ، نبي مرسل لازم أن تقف سلام وتستأذن وبعدين تدخل من مسافة 7 أيام. نبي مرسل سيدنا زكريا بالكذب يأتوا وطن ما في حياة. 7 أيام مسافة، بدك تقف تستأذن حتى تدخل. يرمي الكذب على سيدنا زكريا، تو ما في ناموس ولا حياة ولا دين ولا إيمان. خزاهم الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم بدون إذن كيف أنت تروح تعملون ولايم؟ نعم. ولايم مشان ناس يشوفوا ناس يفطر. شو معنى هذا؟ شو معنى هذا؟ ملايين الناس يفطروا ما في قدر. يا أهل، يا من له عقل سليم فكروا، والأمراء فكروا اتركوا ألذ الأطعمة ويبعثوا قوة، لكن ما علموا الناس ما هو خير. نعم. هذا الوقت زمن مشان يروحوا حرمين الشريفين، مشان 7 أشواط كلهم عندهم مال أن يتفاخرون أنه نحن كنا بالعمرة بالحج بالزيارة. من يقبل هذا؟ يا رب، يا رب البيت، يا رب البيت، يا رب البيت، أمدنا يا رب البيت بجاه نبيك الكريم سيد الأولين والآخرين. نبي مرسل
يكسفون، وبلاد الشام ملان من الأنبياء عليهم السلام. 7 أيام مسافة، بدك تقف تستأذن، إذا فيه إشارة تدخل. سيدنا زكريا نبي مرسل، أنتم ترمي عليه تقذفوا عليه، ما لهم حياة. الله ينتقم منه الله جل وعلا. شيطان مبسوط، لكن نبي محزون. قوموا أيها المؤمنون المخلصون، اتركوا زيارة النبي، زيارة الحرمين الشريفين بدون أن يكون فرضا عليكم، حتى فرض يتأخر بسبب اللي يحدث في بلاد الإسلام. كافر يركب على عنق المسلمين يذبحونهم كذبح الخوارف، وأنتم هم تشيروا مواعظ الإفطار. خلي يأكل سم، لكن الناس معذورون، ما عندهم من يوقظهم. ايقظوا واستيقظوا. يأكلون، يشربون، يفرحون. إذا صاحب المقام هل هو راض ما يسأله، أمراء ما يسأله، لكن عاقبتهم ما يكون عاقبة حسن. فاحذروا يا أيها الأمراء، أيها الزناجين الأمراء اللي بنيتم بنايات طويل القامة. فملائكة يقولون إذا ارتفع فوق الطبقتين: إلى أين يا نمرود تحب أن تكون مثل نمرود؟ تبني تاور، برج أبراج ملو من شان دنيا هذا عيب عليهم، لكن عاقبتهم ما يكون عاقبته حسن. الله توبة يا رب. قد بلغت شيئا قليلا اللي ورد على قلبي. يا سيدي جزاك الله. هذا وقت جمع الناس بالحرمين، والناس مذبوحين هناك، لا أكل ولا شرب. الشيطان يجمعهم هناك حتى ما يلتفتوا ما يحصل في بلاد الإسلام، في بلاد ديار الشام. يعيب عليهم، على أمرائهم، على ملوكهم، وعلى علمائهم. الله فاعتبروا يا أيها الناس من المسلمين وغير المسلمين. جزاك الله يا سيدي، يا سيدي. أصبحت سببا لهذا الكلام. قلبي كم يوم مشغول. الله يفرج يا ربي. واسنا صاحب مهدي عليه السلام يا رب،
ينظم أمورنا يا رب. يا أهل الإسلام، أين المسلمين الأتراك، المسلمين العجم، مسلمين الهند، الصين، مسلمين أفريقيا، مصر، وين أنتم؟ 70 سنة منتظر صاحب مهدي عليه السلام. جل وعلا يقول لا تقنطوا من رحمتك، مش منقطع. 70 سنة منتظر صاحب الوقت ينتقم انتقام المسلمين من المجرمين. الله تبنا وجه. هذا مسألة. هذا سيد ما شاء الله. تمام. أبدعت أمانتي عنده هذا الكلام، أيده الله. فاتحة. أمرني مولانا إذا أمرت سلام جدكم الله.